ايه؟ الاعمار السنيه هنا بتختلف؟ طبعا طبعا كل حد ليه حاجات بتاعته طبعا. والولاد والبنات يعني عايزين برضو نعرف اكتر. طبعا البنات والولاد طبعا كل حد ليه هدايا، مثلا الاولاد ايه ممكن الهدايا اللي ممكن نجيبها للاولاد؟ ممكن مثلا محفظه، ممكن حزام، ممكن حاجات مثلا هو بحاجات مثلا بيحب حاجات الكمبيوتر اللابتوب. لو هو بيحب مثلا الحاجات بتاعت الاكسسوارز بتاعت الموبايل، الجرابات، يعني حسب كل حاجه ليها حاجات معينه. عندنا حاجات كتيره قوي الاولاد بيحبوها. اوكي فبنعمل كده. او ممكن مثلا احجز لحد حاجه سبا، ممكن في حاجات كتيره قوي احنا ممكن نعملها للناس ان احنا نبسطهم، ما تبقاش بندور، ما تبقاش حاجه تقليديه. بالظبط.